بس شو الوضع؟ ايوه اسمع اسمع. ما وطي شوي وطي. شو معنى؟ شو سمعت انك خطبت قال؟ اي شو؟ جاد؟ ولا ضبعها خيي، ضبع. سمعت بتجيب لك كل شيء، شو بدك؟ زمالك انت ولك شو انا طرطور؟ انا طرطور جاد؟ ولك انا اول ما قلت لها بدي اخطب، شايف؟ جابت لي براد. شو مالك؟ اول ما قلت لها بدي اخطب، عشان لو قلت لها بدي اتجوز تجيب لي دار. شو مالك انت؟ اي طلع كل شيء بتجيب لي، وين ما بروح معها هي بتجيب اواعي، هي بتجيب بساطير، هي بتجيب كل شيء، بلايز، كل شيء، كل شيء بتجيب لي. يا ريت انا زيك. اذا متكلسات بتجيب لي اياهن، شو اسمه بتجيب لي اياه؟ شو مالك انت؟ ايه كل شيء بتجيب يا زلمة، كل شيء. ايه بتعرف شو نظاره امبارح 500 شيكل جبت لي، 500 شيكل. 500؟ و650 شيكل امبارح بلوزة، شايف معفنه، هي شكلها معفنه بس 650 شيكل. قلت لها والله حرب ما عليك الا تجيبيها. يا ريت انا زيك. ايه الله صير زيي يا زلمة، كل ما تطلع معها محل شايف تشتري. لا بس المشكلة على حسابي. قوم قوم يا عروس كل.